الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا هو الدرس التاسع في الرقية، فتتمة للكلام عن السحر المأكول وأخذ السنة المكي. يمكن تقوية العلاج إذا يحتاج، إذا لم يذهب السحر المأكول بالصفة العادية بأخذ السنة، فيمكن تقوية العلاج بعدة أمور. أولها إضافة آيات على الماء، هي آيات الزقوم في آخر سورة الدخان: إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. فتقرأ مرة أو 3 مرات أو أكثر على الماء فيغلى بها السنة. وكذلك يمكن تقوية هذا العلاج بالتمسيد على البطن بالزيت. فالسحر إذا أكل طبعا يأتي في المعدة أو الأمعاء أو كما ذكرت في أي مكان من المدخل إلى المخرج، ولكن لما يكون في البطن فيمكن أن يتسرب إلى الدم وإلى الأعضاء الأخرى في البطن وإلى كامل الجسم، ولهذا يمكن هذا السحر المأكول يتطور إلى تمريض أعضاء أخرى في الجسم. ولهذا يمكن لما تدهن نفسك بالزيت تدهن البطن وتقرأ الفاتحة 11 مرة، فهذا سيعين في إزالة السحر من الأمعاء ومن باقي الأعضاء في البطن. ويمكن كذلك إعانة إزالة السحر المأكول بالحجامة على البطن، خاصة إذا كان مكان معين من البطن فيه ألم أو فيه نبض مثل القلب، فتعمل فيه الحجامة أو تعمل الحجامة في عدة أماكن في البطن مع قراءة الرقية. فهكذا يمكن أن يعين هذا في إزالة السحر المأكول، عافانا الله جميعا. ثم تكلمنا عن الحجامة وعن السحر الموضوع في الجسم وكيف ينزع بالحجامة. وأذكر لكم قصة: جاءنا رجل وكان رجلا ما شاء الله صحيح الجسم، وكان له تعطيل في شغله وماله، ولم تكن له أي أعراض جسمية إلا مكان في لوحة الكتف الذي فيه قلق، ليس وجع بالذات ولكنه يقلقه. فقمنا بالحجامة في ذلك المكان، ولما خطفنا الجن حضر الجن وقلت له أين كان، فقال كان في ذلك المكان والسحر في ذلك المكان. فرأيتم يمكن أن يجعل السحر في جسم الإنسان فقط كأي مكان يعمل فيه السحر، وحتى يكون هذا السحر محفوظ وحتى لا يزول. لو لم نفعل الحجامة لهذا الرجل لبقي السحر في مكانه في الكتف، في لوحة الكتف، ثم فيبقى السحر، فيبقى الجن ويبقى التعطيل وكل العلاج الذي يقوم به، فلا تظهر فائدته لأن يبقى المشكل كما هو. ولهذا من المهم جدا في الرقية ألا نترك أي مكان يحتاج الحجامة إلا عملنا فيه الحجامة. وكذلك في بداية الرقية قبل أن نستعمل الحجامة كنا نحتاج إلى 7 حصص حتى نزيل السحر الذي في الجسم. مثلا تأتي المرأة عندها السحر في البويضات يمنعها من الإنجاب، فنقرأ عليها الرقية ونعطيها الماء والزيت تستعمله والسنة، وتعود بعد 7 أيام ونقرأ من جديد، وهكذا 7 حصص في تقريبا 2 شهرين، وحتى ينتهي هذا السحر من بويضاتها. ولكن لما عملنا الحجامة فينتهي في نفس الوقت في حصة واحدة. ولهذا
يعني لولا الحجامة سيطول العلاج يعني مدة طويلة جدا، ويتأخر شفاء المريض. فهذه نقطة مهمة جدا في العلاج حتى يزول السحر والجن من جسم الإنسان. والنوع الثالث في السحر هو النوع الملموس. الملموس وغالبا يكون متخطى، يعني يمشي عليه الإنسان، يجعلوه أمام البيت أو أمام الشغل أو في مكان جلوس الإنسان مثلا في السوق، فيمشي عليه أو يجلس عليه. ويمكن أن يمشي عليه خطأ، يعني تمشي في أي مكان فيكون السحر يعني في الأرض فتمشي عليه. فهذا السحر يؤثر في الرجلين، في الساقين، فيكون الثقل في الساقين أو آلام، أو أحيانا يكون حبوب على الجلد، وكذلك يمكن أن يكون جرح وقرح يعني في الجلد. ومن الساقين يمكن أن يصعد إلى الرأس أو ينتقل في الجسم. فهذه الحبوب أحيانا تكون مرض يسمى بسورايسيس، وهذا النوع من الإكزيما الحاد، وليس له أي تفسير يعني في الطب، ليس فيه جرثومة ولا فيروس، وليس فيه أي سبب وأي شيء يرى، إلا أن حالة الجلد متدهورة جدا، وأحيانا يعني يتآكل، يعني يحك فيه الحك، وأحيانا الحبوب، وأحيانا يعني فيه القيح، وأحيانا يتنقل من مكان إلى مكان وليس له دواء، وأحيانا كذلك يذهب وليس له تفسير طبي. فهذا البسورايسيس سببه الوحيد هو السحر. فقلت يعني السحر الملموس وغالبا يكون متخطى، وقد يمسه الإنسان بأي طريقة، إما يأخذه بيده، أو يكون في ثيابه فيمس جلده، أو يكون في فراشه، أو يجعلوه في شيء مثل الصابون، أو مثل الكحل، أو مثل أي شيء يستعمله الإنسان على جسمه، فهكذا يمسه السحر، فيتسبب خاصة في أمراض جلدية وأمراض جسمية. فعلاجه نفس العلاج بالحجامة وبالماء وبالزيت. ويجب أن تعرف أن هذا النوع من السحر قد يطول إزالته، لأنه يدخل في الجلد ويدخل في اللحم، وقد يصل إلى العظم. يعني الحجامة والماء والزيت سيزيله ويزيله ويزيله حتى ينتهي. فعليكم بالصبر، وتواصلوا في العلاج، تواصلوا دائما تستعملوا الماء والزيت. فإذا كان إنسان جسمه لا يتحمل زيت الزيتون، هو غالبا نستعمل زيت الزيتون لأنه المتواجد عندنا. يمكن استعمال زيت الحبة السوداء، طبعا هو أفضل لأنه شفاء من كل داء. ويمكن استعمال أي نوع من الزيوت مثل دهن الكاريتي أو زيت الجوز الهندي، على حسب الموجود والمتعارف يعني في كل بلاد، على حسب ما يستعمله الناس لدلك أجسامهم من الزيت. ويمكن كذلك أن يعني نستعمل مثلا في إفريقيا دهن الكاريتي، ونضيف إليه السدر، ونضيف إليه القسط الهندي، ونضيف إليه بعض زيت الزيتون وزيت الحبة السوداء ومواد أخرى المستعملة في الطب التقليدي، في طب الأعشاب، لإبعاد الجن والسحر. فكلها نطحنها ونضيفها في دهن الكاريتي، فتزيدها قوة وتأثير لإزالة الجن والسحر. وطبعا نقرأ عليه القرآن، فهذا هو أساس كل العلاج. فهكذا يستعمله المريض. فإذا كان المرض في الجلد
وتعمق المرض حتى وصل إلى اللحم وإلى العظم، فطبعا هو يزول، لأنه ما هو إلا سحر، ما هو إلا عمل شيطاني، والقرآن سيزيله إن شاء الله، ولكن قد يحتاج إلى الوقت. ومما يعين في السرعة لإزالته أن يعيد الإنسان الحجامة كل أسبوع أو ولو مرتين في الأسبوع. يعني حتى تعيد الحجامة على نفس المكان يجب انتظار أن تنغلق الجروح على الأقل 3 أيام قبل إعادة الحجامة على نفس الموضع. ولكن إذا كان أماكن أخرى فيمكن أن يعيد الإنسان الحجامة في كل يوم. ويعني سأبين إن شاء الله كيفية الحجامة التي نستعملها في الرقية، لأنها تختلف يعني بعض الشيء عن الحجامة التقليدية أو عن الحجامة الطبية لإزالة الأمراض. فنحن في الرقية نستعمل الحجامة لإزالة السحر أو الجن من جسم الإنسان، فلا نحتاج إلى كثير من الدم، فقط نحتاج إلى منفذ، إلى مخرج يخرج منه السحر والجن. فقراءة القرآن تحرق السحر وتحرق الجن، وهذا المص بالقوة يجذبه حتى يخرج من الجسم، فنحتاج فقط إلى مخرج. يعني سيبين لكم كيفية الحجامة، وانصح يعني الإخوان والأخوات أن يتعلموه، فكل ما يتعلمه الإنسان فهو خير، لأنه يعين في أمراض كثيرة. ويعني كيفية الحجامة التي نستعملها في الرقية بسيطة جدا، ولا تحتاج إلى يعني كثرة تكوين وقراءة. أولا ذكرت أن الأماكن التي نعمل فيها الحجامة هي كل الأماكن التي فيها مشكل، ليست محددة بأماكن معينة في الجسم. ولا نعمل الحجامة في مكان بعيد يعني عن المكان المفروض. مثلا إذا كانت المرأة يعني لا تلد أو عندها أوجاع في الحيض، فنعمل الحجام على البويضات، فالبويضات أسفل البطن، يعني رأيتم مثل بطن الإنسان، فتحت البطن يعني قبل الساق، فهذا هذا المكان هو مكان يعني البويضات. وبالضبط لما ترى شعر العانة هكذا، ففي الجانبين في قرب يعني انتهاء الشعر، فهذا مكان البويضات، فهذا المكان التي يجعل فيه الحجامة. فمرة التقينا بناس يعني مختصين في الحجامة، فقالوا لا نعمل الحجامة على البطن، نعمله على الظهر من وراء. فهذا أمورهم ومبادئهم وعلمهم. أما نحن في ميدان الرقية لا نعمل الحجامة على الظهر من أجل آلام البطن، ولا نعمل الحجامة في مكان من أجل آلام ومشكل في مكان آخر، بل المكان الذي فيه الألم وفيه المشكل هو الذي نعمل فيه الحجامة، لأن فيه السحر، وهذه الحجامة ستمص السحر. فلا يحتاج أن يعني هذه العلوم التي تعمل في هذا المكان فيؤثر في ذلك المكان، هذا لا يوجد عندنا في الرقية. فإلا الأماكن التي لا يمكن أن تعمل فيها الحجامة، مثلا العين، فإذا كان المشكل في العين فنعمل الحجامة قرب العين هنا من الجانبين. إذا كان المشكل في الأذن فنعمل قرب الأذن، إما تحت الأذن أو من هنا، إذا لم تكن لحية فنعمل يعني من هذا الجانب، أو من تحت الأذن. مثلا الأصابع، فلا يمكن أن نعمل الحجامة في الأصابع فنعمل في اليد، وإذا لا يمكن في اليد فنعمل في الذراع. فهكذا نقرب أقرب مكان يمكن من المكان الذي فيه الألم. إذا كان الإنسان عنده جرح، هذا الجرح الذي لا ينتهي ويبقى سنوات في الإنسان، فلا نعمل الحجامة على الجرح نفسه، ولكن نعمل حواليه. فهكذا نقرب المكان. فيعني كيف تعمل الحجامة؟ فالآن صارت آلات الحجامة يعني بالمصاص، وكله يعني بالبلاستيك، فطبعا هذا أسهل، وهذا موجود في السوق، يعني موجود في السوق
تقريبا أغلبه يأتي من الصين، ويأتي كذلك من باكستان ومن غيرها من الأماكن. فهذا المصاص لما تجعل الكأس ويعني تلصق الكأس بالجسم فتضغط عليه مرة مرتين يكفي، لا تبقى تضغط حتى يمص، حتى قوة المص حتى لا تستطيع أن تضغط، فهذا قوي جدا. فلما تمص مرة أو مرتين، المهم أن الكأس متمسك يعني بالجلد ولا يسقط، بس هذا يكفي، لا يحتاج أن تزيد وتزيد في المص حتى يصير ألم ويحمر الجلد يعني احمرارا شديدا ويترك أثر في الجلد. فهذا بالنسبة لوضع الكأس. فبالنسبة للجرح فتأخذ يعني شفرة يعني الريزر التي تستعمل يعني للحلاقة، فتنقط فيها نقاط. مثلا إذا كنت تعمل الحجامة على هذا الموضع، فتعمل بالآلة نقاط هكذا، يعني هكذا النقاط، تضغط نقطة نقطة، لا تعمل خطوط، لا تعمل بها خطوط، تعمل فقط نقاط. لما تعمل هذه النقاط لا يخرج الدم، ولكن إذا تنظر جيدا أو إذا تجذب هكذا الجلد فسترى جرحا صغيرا، فهذا هو يكفي. أما القص الذي يفعل بالحجامة، إذا قطعت ورأيت الدم يخرج، فيعني أنك يعني أفرطت في القص، يعني قصصت أكثر من اللازم بكثير. ومكان الحجامة إذا كان هذه الدائرة، فتعمل فيه خطوط هكذا 3 4 5 خطوط، يعني كل خط فيه 4 5 6 يعني ضربات، حتى تكون الجروح متوازية على كل المساحة. ثم تمسك ثم تعمل الكأس، وهكذا تعمل كل الأماكن التي تحتاج الحجامة. فإما الإنسان يكون جالس على الكرسي فتعمل له أمام وخلف والرجلين، أو يكون مستلقيا يعني على الأرض، فتعمل الأماكن التي من الأمام أولا، ثم يدور على جنبه، وتعمل الأماكن التي من خلف، ثم تعمل الرجلين جالسا أو مستلقيا. وبعد هذا تقرأ الرقية على المريض مدة 20 دقيقة. وأنا أنصحكم أن تجتهدوا أن تعملوه، ولو إذا لم يكن راقي يقرأ عليك لمدة 20 دقيقة، فاقرأ أنت ما استطعت. هذه آيات الرقية لا تحتاج إلى الحفظ، يمكن أن تقرأها من الورقة، يمكن أن تطبع الورقة ورقة الآيات وتقرأ. المهم تقرأ مدة 20 دقيقة. وإذا كان الإنسان لا يستطيع أن يقرأ، فاقرأ ما استطعت من حفظك، اقرأ ما تستطيع من الحفظ، واجعل تسجيل للرقية حتى تتعاون أنت بنيتك وقراءتك مع تسجيل الرقية هكذا على المريض أو على نفسك مدة 20 دقيقة. فسيفيد يعين. إذا كما نقول في الفقه: ما لا يدرك كله لا يترك كله. إذا لا نستطيع أن نقوم بالأمر تماما، فنعمل منه ما استطعنا، وستكون الفائدة إن شاء الله مهمة. ولهذا أنصحكم أن تعملوا الحجامة بينكم، في الأسرة، الرجل مع زوجته، مع الأبناء، مع الإخوان، تعملوا لبعضكم البعض. إذا لم يكن راقي محترف ومتخصص في الأمر، فافعلوا بينكم، فإنكم ستستفيدوا. فهذه الحجامة لما يكون القص على الجلد فقط، لا يتجاوز الجلد، فليس فيه أي خطورة مهما كان المكان الذي تعمل فيه الحجامة. ولو كان مثلا على العنق، ما دمت لا تجرح إلا الجلد، فليس فيه أي خطورة. أن تمس الشرايين أو تمس الأعضاء أو تمس أي شيء، ولا يترك أثر، لأن الجرح إذا جرحت في اللحم، فبعد أن يأتلم الجرح فيترك أثر، يترك أثر الجرح. أما إذا جرحت على الجلد فلا يترك أي أثر.
ولهذا لا تخافوا خاصة النساء أن تكون آثار يعني على أجسامكم. فما دام القص هو فقط على الجلد لا يترك أي أثر. وكذلك من كان به مرض السكر أو يستعمل مسيل الدم، فما دام الجرح بنفسه لا يخرج الدم إلا قوة الضغط من الحجامة هي التي تخرج قطرات من الدم، فلما تزيل الحجامة فينتهي سيلان الدم بنفسه، لأن الجرح أصلا يعني لا يسبب سيلان الدم. فلهذا لا يوجد مانع عند من هو به مرض السكر أو يعني أو يشرب مسيل الدم، فليس مانع لهذا النوع من الحجامة الخفيفة. وكذلك من به مرض يعني في الدم من فقر الدم، من ضعف الضغط أو قلة يعني نقصان يعني في الفيتامينات يعني نقصان في الدم، فيجب القيام بالحجامة، لأن هذا النقصان في الدم وهذا المرض في الدم كثيرا ما يكون بسبب السحر. فإذا كانت أعراض السحر مع نقصان الدم فيجب معالجته. فهذه الحجامة لن تأخذ كمية كثيرة من الدم حتى تؤثر في الإنسان، وكذلك ستزيل هذا السحر الذي في الدم، وإن شاء الله يشفى المريض بسبب ذلك بإذن الله تبارك وتعالى. ثم فهكذا الحجامة. فقلت النوع الثالث من السحر هو النوع الملموس، وغالبا يكون متخطى، وأحيانا يلمسه الإنسان بشتى الوسائل فيتسبب في أمراض جلدية وفي أمراض جسمية، فهو نفس العلاج. وقلت يمكن أن نقوي هذا العلاج لأنه قد يطول بتكرار الحجامة مرة كل أسبوع أو حتى مرتين في الأسبوع أو أكثر من هذا إذا اقتضى الأمر. ويمكن كذلك تقوية العلاج بالدلك بالزيت عدة مرات، والغسل كذلك عدة مرات. مثلا إذا كان الإنسان عنده جرح في قدمه وهذا الجرح طال سنوات، فطبعا سيغتسل كل ليلة ويدهن بالزيت ويغسل الجرح. لا تخافوا من غسل الجرح يعني بالماء المرقي، لأن الجرح ليس فيه أي سبب وأي شيء طبي إلا السحر الذي يسبب في هذا الجرح. فنستعمل هكذا كل الدواء، ولكن يمكن أن يكرر غسل الجرح عدة مرات في اليوم ودهنه بالزيت. وإذا كانت يعني الأماكن التي فيها حبوب التي يعني تقلق الإنسان وربما فيها حك، فيمكن أن تدلكها بالزيت وتقرأ القرآن، تقرأ الفاتحة عدة مرات وأنت تدلك. ويمكن أن تعمل هذا عدة مرات في اليوم. إذا كان عندك وجع مثلا صداع في الرأس أو غير ذلك، فيمكن يعني إضافة إلى العلاج أن تدهن بالزيت في أي وقت من النهار أو الليل وتدلك تمسد بالزيت وتقرأ يعني عدة مرات. وهذا كله سيعين في إزالة السحر في أقرب وقت بإذن الله تبارك وتعالى. فبالنسبة للرأس الحجامة على الرأس فنعمله على العنق، وإذا كان المشكل في الرأس أقوى من الوجع أو قلة الذاكرة أو حتى الجنون فنعمله كذلك على الجبهة. وإذا احتاج نحلق الرأس ونعمل على الرأس. وإذا كان حالة إنسان مجنون فلابد أن نحلق الرأس حتى نعمل عدة كؤوس على الرأس، ونكرر هذا كل بضعة أيام حتى يعود الإنسان إلى عقله إن شاء الله. وطبعا نحن نجتنب حلق شعر النساء، ولكن إذا اقتضى الأمر يعني بسبب الصحة فالحلق أولى، فإعادة الصحة أولى من الجمال، الله المستعان. فوفقنا الله تعالى لكل خير، وسنواصل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.